حبيت لون الورد ما تلوموني ما تلوموني، حبيت لون الورد ما تلوموني ما تلوموني. ما زال شذى الورد الساحر يؤثر فينا ويبعث بقلوب العاشقين، ولا يزال وسيلة جذب وتعبير عن الحب والصفاء بمجرد النظر إليه أو ملمسة أوراقه الطافحة بالشفافية والنعومة، يشع بداخلنا الفرح والسرور ويبعث بها دفقة تخلقات ناطقة بالسحر والجمال تترجمها أفواهنا بتعبير سخي. حبيت لون الورد ما تلوموني ما تلوموني، حبيت لون الورد ما تلوموني ما تلوموني. الفنان الراحل سلام قدري عبر عن تأثير جمال الورد في أغنيته التي صاغها لحناً الفنان الراحل محمد مرشان حبيت لون الورد، وصفت جمال لونه الأخاذ بالهمانية مسكونة بالدهشة والانبهار بذاك الجمال الرباني البديع. أحببت ذاك الجمال، سحرني لونه الباهر وهو مترامي على الغصن النضير، أسر القلب والعقل معاً، حملني في مسارب خيالي إلى قمة الانتشاء الروحي، فلا تلوموني. القلب تعلق بجماله دون إرادة، نظري يتطاير إليه، يدفعه عبق الإحساس والشعور في سريالية مشبعة بالنشوة والهذيان. سأغرسه في بستاني وأسقيه بلهفي، ولا يفارق عيني الذائبتين في حسن بهائه، فلا تلوموني. من يوم ريت أمل نظري لي نبنظر ساو في كل يوم نسقي، نبنظر ساو في كل يوم نسقي، وفي كل لحظة نشبح بعيوني. الورد زهاء للعين، يتسرب جماله إلى الروح، يغرقها في شعور مزهو بالعبق الفواح، يرجع إلى الروح حيويتها، يسلي العين، يخفي قتمة الصور المعتمة في حياتنا، ينداح بالقلب ليصير بلسما لجراحه، فلا تلوموني. لقد انسبت كلمة الأغنية من بين شفتي الفنان الراحل سلام قدري، تزاحم عبق المعاني الباذخة بالوصف البديع لجمال الورد وتأثيره الخلاق على المنبهرين بجماله. من النشبة حيزهيني فيحرد الروح ويسليني، من النشبة حيزهيني فيحرد الروح ويسليني. يبري جروحي وريحته تكفيني، يبري جروحي وريحته تكفيني، وهو طبيبي كان ب